مرحبا بكم في عالم سموفت ERP، الحل 100% تونسي. تخيل في سموفت بزنس كل شيء موجود في بلاصة واحده، تبع les ventes، les achats، واعمل suivi نتاع les devis و les factures اللي خلصت واللي مازالت، ثبت في les dates d'échéance كيما نتاع les traites و les chèques، وشوف كل واحد فيهم وقتاش يتصب. في ال trésorerie عندك visibilité globale على المداخيل والمصاريف، تعمل les rapprochements bancaires وتبع كل mouvement يصيروا على les caisses فين ما كنت. وكان عندك stock تعمل ال suivi نتاعو en temps réel، en multi-dépôt، وتحسب المرابيح نتاعك بكل سهوله، وتبع cycle de vie نتاع ال produit نتاعك بال système supply chain، وشوف اي اكسيون واي mouvement يصير عليه. Module logistique يجيب لك contrôle كامل على ال chaîne logistique، تلقى فيه TMS و WMS. TMS يخليك تنظم ال transport نتاع ال marchandises، تشوف وتعمل tracking نتاع les livraisons، واللي يعجبك فيه تعمل optimisation نتاع les trajets باش تقلل les coûts de transport وتربح وقت. WMS يخليك تعمل optimisation d'espace، تخليك تركح stock نتاعك في les dépôts، تعرف وين موجودة كل marchandise، تعمل suivi على كل entrée وكل sortie avec une traçabilité en temps réel على كل mouvement. هذا الكل مع مزامنه مع module سموفت ران اللي تلقى فيه CRM، SRM، le suivi نتاع الحرفاء والموردين نتاعك. حاجة مهمة انه عندك historique نتاع كل échange بال mail، بال message، avec les rendez-vous، les appels اللي حاطتهم واي information تخصهم. واحسن حاجة في سموفت ران انك تنجم تجيري les campagnes marketing وحدك، معناتها تحب تعمل promotion، تلانسي produit جديد، خلي كليوناتك على علم par mailing، SMSing ولا des newsletters، وهذا تربح بيه وقت وفلوس ويكون عندك مراقبة كاملة لمسار الخدمة متاعك. ومش هذا كهو، ال fonctionnalité CMS الموجودة في سموفت ران، كان عندك site web تنجم تجيريه وتنتجريه، يكون سيتك synchronisé مع l'ERP en temps réel، ويزيك من تضييع الوقت و double travail. وباش تبقى ديما منظم في سموفت سينك، عندك tableau de bord يعطيك نظرة شاملة على أي date في ال système، que ce soit من les rendez-vous، les dates d'échéance، les rappels، les deadlines نتاع les projets، وحتى les congés نتاع الموظفين نتاعك. ويوفى stress مع ال module سموفت ورك فورس اللي يسهل عليك gestion des ressources humaines، فيه système تاع ATS يتبع معاك من ال réception تاع CV لل phase de recrutement. زيد تلقى فيه système de pointage بال Face ID وال suivi نتاع les demandes تاع ال personnel. وباش les collaborateurs نتاعك ديما يقعدوا motivés، تنجم بال gamification تصنع des challenges sur prime والا اي récompense تحب عليها. مع module RH تصنع حتى les indicateurs متبع les compétences نتاع الموظفين وتشوف les notes annuelles نتاعهم. عارفين انك تعبت من الفوضى والتعطيل في الخدمه، هذاك علاش ال module سموفت ميشن باش يكون صاحبك اللي تصنع وتجاري بيه en temps réel les projets، les tâches، كيما تنجم زاده تتواصل مع les collaborateurs بال messagerie intelligente. اي production تعملت في شركتك، عندك module سموفت مانيفاكتورينغ يتبع معك les coûts، les ordres de fabrication، ويجاري لك كل opération في ال production. Bien évidemment les produits يبداو بال nomenclature نتاعهم. باش تضمن انه les produits finis على معايير جوده، عندك suivi بال module سموفت بيرف، suivi de production، suivi de qualité، اللي تنجم تصنع به حتى les normes نتاعك. في ال module سموفت داتا ادابتي سموفت لشركتك بال paramétrage وال personnalisation، مثلا اصنع les KPIs، اصنع حتى des applications internes، وغير وزيد شنو تحب. من غير ما ننساو تنجم تادابتي وتزيد l'IA في كل بلاصة من les applications وال automatisation تاع les process، وزيد اربط سموفت مع اي appareil تحب عليها بال IoT باش يكون عندك ERP sur mesure. وهذه القوة نتاع سموفت ERP. تحب les données نتاعك في بلاصة واحده، les statistiques واضحين، وتاخذ قراراتك في وقتهم وبالصحيح؟ بسموفت انسايت باش يكون عندك tableau de bord personnalisé تتحكم فيه كيما تحب انت، وهذا الكل avec des données qui sont cryptées، sécurisées، وال data نتاعك في الحفظ والامان.